لله الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم وجعل لسانه عربيا مبينا وإنه لفي زبر الأولين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب الثلاث لأني عربي والقرآن عربي ولغة أهل الجنة عربي. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الرفقة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيدي إخواني الطلاب، وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول اللغة العربية. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله بها علينا، حيث جمعنا في هذه الحفلة الميمونة، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. أحبتي في الله، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أرجاء العالم، ولو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة والقرآن والأحاديث ولما توحدت على كلمة واحدة. اعلموا جيدا أن اللغة العربية هي لغة عالمية، وهي على المرتبة الرابعة من اللغات الستة التي اعترفت بها الأمم المتحدة الرسمية، وهي لغة السياسة والحضارة والإعلام، وهي لغة الاقتصاد والأسواق في الشرق الأوسط والقارة الإفريقية، وهي لغة الأم في أكثر من 22 دولة، وهي لغة التواصل بين الشعوب الإسلامية، وفرض على الأمة تعليمها وتعلمها. وفي هذا الصدد قال عمر رضي الله عنه: تعلم العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعليمها واجب. أيها الأحبة، انظروا إلى تراثنا العلمي، كم بذل العلماء الأمة قصارى جهودهم للاهتمام والعناية بها، لأنهم قد أدركوا أنها لغة الإسلام ولغة التي نزل بها القرآن، التي تحدى الإنس والجان وحير العقول والأديان، واللغة التي تحدث بها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأدخلوها المسلمين عندما فتحوا البلاد والأمصار. لكن هناك سؤال يتطرق في الأذهان: لماذا صارت هذه اللغة الأجنبية عند المسلمين اليوم؟ حتى العلماء على الرغم أنهم يدرسون ويدرسون كتب العربية، لكن قل من تجد يتكلم بالعربية واعتز بها. أين حبنا بالنبي صلى الله عليه وسلم؟ هل تحدثنا بلغته؟ وهل علمنا أولادنا؟ وفي طرف آخر كم نجد من بيوت المسلمين الذين يتكلمون مع أبنائهم بلغة الإنجليزية فخرا واعتزازا بها. تعالوا معي أخبركم عن مخططات الغرب تجاه اللغة العربية لما حاول أعداء الإسلام أن يحرفوا كلام الله ما استطاعوا، لأنه سبحانه وتعالى تعهد بحفظه حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فحملوا سلاحا آخر بعد فشلهم، ألا وهو نشر اللغات الدارجة بين الشعوب الإسلامية وإبعادهم المسلمين عن اللغة الفصحى. والآن قل من تجد يتكلم بالفصحى، وما زالت محاولاتهم جارية. وصدق الله قال: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وأخيرا أرجو من جميع إخوتي أن يتعلموا اللغة العربية ويعلموا الناس ويعلموا أبناءهم ونساءهم ويتحدثوا مع أولادهم بالعربية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.